everybody, hello grade 7. Today we'll study the math revision for grade 7. النهاردة إن شاء الله هنكمل مراجعة ماث أولى اعدادي. هناخد 3 نماذج، كل نموذج ب8 نقط، يعني معانا 24 سؤال اختياري من كتاب الأضواء. هتلاحظ إن الأسئلة هنا مختلفة شوية عن النوعية اللي فاتت، هتلاقيها أصعب وفيها أفكار جديدة. 1 بيسألني على property يا مستر أخدناها في inequality sign. بيقول لي A is less than B. لما تضيف number C للناحيتين علامة ال inequality ما بتتغيرش، ده عكس لما تعمل multiply أو divide by negative sign. يبقى خد بالك العلامة هتظل كما هي مصر، يبقى less than. يبقى لو عندك A is less than B then A plus C is less than B plus C. طبعا هو أضاف هنا number اسمه C. Number 2 بيقول لي in right angled triangle، بيقول لي the measure of one of the two acute angles is twice the other، يعني واحدة ضعف التانية. هو بيسأل هنا على biggest acute angle، يبقى خد بالك لازم تحاول تعمل relation يا مستر عشان تجيب الفاليو بتاع biggest acute angle. لو افترضنا ان الصغيرة عندي x يبقى الكبيرة هتبقى double x. طب يا مستر هما الاتنين مجموعهم كام؟ هما الاتنين بنسميهم two complementary angles، اخدناها في الترم الاول. طب ليه يا مستر؟ عندي التراينجل التلاتة ب 180 degrees وهو 90 degrees يا مستر، او right angle يبقى في واحدة ب 90، يبقى الاتنين التانيين الصم بتاعهم ب 90 degrees two complementary angles. يبقى الريليشن او الايكويشن اللي حضرتك هتكتبها هتكون x plus 2x equals 90. طيب x plus 2x دي معناها كام؟ معناها 3x is equal to 90 degrees. To find the value of x just divide both sides by 3. We studied before. خلاص يبقى ال x equals 30 degrees. خلاص ال x ب 30 degrees، انت محتاج تجيب ال largest one. طب ال largest one double x، يبقى double ال 30 على طول 60 degrees، او بتقول 2 times 30 يبقى على طول هتطلع لك 60 degrees. يبقى مستر ال largest angle هتبقى 60 degrees، يبقى الانسر عندك هتكون A. Number 3 بيقول لي 700,000 ومديني يا مستر النمبرز عايز يكتبها في الساينتفك نوتيشن. طيب انت علشان تكتب النمبر في الساينتفك نوتيشن النمبر ده هتلاقيه largest number او large number، محتاج انك تصغر النمبر ده بكل سهولة. just مستر insert the point after 5 digits from the right، بحيث النمبر الاولاني او الفاكتور الاولاني بيكون مستر between 1 and 10، محصور بين ال 1 وال 10، يبقى هيبقى 7. يبقى 7 times 10 raised to the power، انت اتحركت 5 digits يبقى 10 raised to the power 5، يبقى الانسر عندك هتكون C. نمبر 4 بيقول لي the image of the point، يعني هو عايز هنا الايمج، مديك البري ايمج ومديك الترانسفورميشن. طبعا الترانسفورميشن ده هو نيجاتيف x بلس 2، معنى انك هتعمل بلس 2 على 0، وكمان نيجاتيف y يعني هتغير الواي دي يا مستر، هتخليها بدل ما هي نيجاتيف هتخليها بوزيتيف، يعني او هتعملها multiplying by negative 1. طيب نيجاتيف 5 دي يا مستر لما تعملها multiplying by negative 1 هتديك بوزيتيف 5، يبقى على طول الايمج اللي هتطلع لي 2 كاما بوزيتيف 5 او 2 كاما 5، يبقى الانسر عندك هتكون C. 5 مديني اكسبريشن وبيقول لي اعمل له simplify. عشان تعمل simplify انت عندك numerator وعندك denominator، هتتعامل مع النوميريتور لوحده وتتعامل مع الدينومينيتور لوحده وبعدين تعمل divide. طبعا بالنسبة للنوميريتور 3 squared times 6 divided by 3، اول حاجة هنتخلص من الاكسبوننت 3 squared دي انا هعملها 9، يبقى 9 times 6 وبعدين divided by 3، وابدأ اتعامل مع الدينومينيتور. عندي bracket وعندي exponent، في الاول هنعمل البراكت والاكسبوننت. المفروض 3 plus 1 equals 4، 4 squared equals 16. حاول تشتغل mental math. 2 times 1 equals 2، طبعا plus what plus 16. تعال نجيب الفاليو بالنسبة للتوب. 9 times 6 equals 54. طب يا مستر 54 divided by 3 over 18، سهلة جدا. 53 or 54 divided by 3 equals مستر 18. 18 over 18، طبعا احنا عارفين ان ده بيعبر عن ال1، درسناها قبل كده، يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون B. نمبر 6 بيقول لي the image of the point x, y by reflection on the origin point is، طبعا احنا كلنا حافظين الرول، هو هنا بيسأل على الرول. عشان تجيب reflection في الاوريجين بوينت بتغير الاكس كوردينيت والواي كوردينيت.
يبقى هتبقى نيجاتيف اكس كاما نيجاتيف واي. يبقى الانسر اللي عندك انك هتغير الاتنين، يبقى نيجاتيف اكس كاما نيجاتيف واي. يبقى الكوريكت انسر عندك هيكون ايه؟ نمبر 7 مهمة جدا ومختلفة. احنا اخدنا الروت يا مستر 25 ماينس 16. لازم الاول يا مستر تجيب السبتراكت او تجيب الديفرنس بين 25 and 16. هتلاقيها يا مستر 9. يبقى اصبح الليفت هاند سايد ده عبارة عن روت 9، وكلنا عارفين ان الراديكال 9 equals 3. طيب يبقى انا محتاج ان ده يكون equals 3. طبعا روت 25 يا مستر equals what؟ yes equals 5. يبقى 5 minus روت كام يا مستر عشان تديني 3؟ طيب 5 minus what equals 3؟ 5 minus 2. يبقى الانسر هنا هتكون عندي مستر 4. ليه؟ لان روت what equals 2. عشان تجيب اللي تحت الروت لازم ترد دي يا مستر تبقى سكويرنج، يبقى روت 4. يبقى لو انت جربتها 5 minus روت 4 يبقى 5 minus 2 equals what equals 3. هتلاقي التو سايدز زي بعض، يبقى الميسنج نمبر هنا هيكون روت 4. في طريقة تانية عشان تحلها برضو بس قد تكون طويلة عليك، انك هتجيب الفاليو بتاع الليفت هاند سايد برضو بروت 9 equals 3، وتقعد تجرب تشيل الميسنج نمبر وتحط بداله 16 وهكذا 4 2 9 اللي هيطلع لك 3 يبقى هو الكوريكت انسر. طبعا هتكون الميسنج نمبر equals 4، بس دايما تختار دايما الطريقة الأسرع عشان وقت الاختبار. نمبر 8 بيقول لي if the sum of measures of two interior angles of triangle equals the measure of the third angle. خد بالك بقى، يعني لو انت عندك triangle والسم بتاع two angles يا مستر equal to the third angle، على طول التراينجل ده هيكون ايه يا مستر؟ صح، هيكون right angled triangle او right triangle. احنا درسناها قبل كده. second model بيقول لي choose the correct answer. اول جملة عندي مديني equation of the first degree وبيقول لي حلها. طبعا احنا عندنا الايكويشن هنا 5x minus 8 is equal to 13 minus 2x. كل اللي عليك هتجيب ال 2x الناحية التانية تبقى بالبوزيتيف، والنيجاتيف 8 في الناحية اليمين وهتبقى بالبوزيتيف. So we can deduce 5x plus 2x is equal to طبعا 13 plus 8. طب 5x plus 2x دي collect like terms equals مستر 7x is equal to 13 plus 8 equals 21. عشان تجيب ال value لل x just divide both sides by 7. We get Mr. x equals 21 divided by 7 equals 3. So the value of x equals 3, so the correct answer will be D. Next number 2 بيسألك على البيثاغوران theorem. بيقول لي in right angled triangle at B. دايما حاول ترسم لنفسك شكل كروكي بيعبر عن السؤال اللي قدامك. ادي right angled triangle ورايت في البي، طبعا دي A ودي C مفيش مشكلة. هو بيقول لي ال AB ب7 ال AB ب7 وال BC مستر ب 24. طب المجهول عندك ال AC. طب ال ADC ده ايه مستر؟ ده الهايبوتنيوس. احنا درسنا قبل كده عشان تجيب الهايبوتنيوس هتعمل 3 خطوات. اول خطوة هتعمل سكويرنج للتو لينث الموجودة عندك، بعد كده تعمل يا مستر ادنج وبعدين تاخد السكوير روت. طيب لما هنقوله ال AC is equal to هعمل سكويرنج لل7 هتبقى 49 وممكن تستخدم الكالكوليتر. سكويرنج لل 24 576. طيب بعد كده يا مستر هنعمل adding وناخد square root، يبقى equals square root 49 plus 576 equals مستر 625. root 625 equals what? equals 25. يبقى خلاص الهايبوتنيوس الموجود عندي AC equals 25. يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون A. Next exercise بيقول لي fx minus 3 and 1/2 equals 5. أنا عايز ال value of x. دي equation عادية، عشان تجيب ال value of x just move 3 and 1/2 to the other side to be added. طبعا بالعكس. So Mr. x is equal to 5 plus 3 and 1/2. حاول تجيبها mental math يا مستر، يبقى 5 plus 3 and 1/2 يبقى equals 8 and 1/2. هتدور في الاختيارات عندك هتلاقي عندك 8 and 1/2 as a mixed number. نمبر 4 بيقول لي in the opposite figure. طبعا الشكل اللي قدامي ده rectangle the length of the diagonal of the rectangle. يبقى هو بيقول لك طبق يا مستر البيثاغوران theorem. عندك التراينجل ده هتلاقيه right angled triangle. عشان تجيب الهايبوتنيوس بتعمل 3 خطوات. اول خطوة هتعمل squaring لل two length or two legs.
يبقى سكويرنج لل8 هتبقى 64، سكويرنج لل6 هتبقى 36. مستر add them then take the square root. طبعا كلنا عارفين 64 plus 36 equals 100، الروت ليها equals 10. So Mr. the length of the diagonal equals 10. خد بالك ان الدياجونال هنا بيمثل ايه يا مستر؟ بيمثل الهايبوتنيوس في right angled triangle. So the correct answer is C. Number 5 مديني نمبر صغير جدا وبيسألني بيقول لي اكتب scientific notation. To find the scientific notation just move the decimal point to be between 1 and 2. عشان تبقى between ال 1 وال 2 يا مستر يبقى أصبح 1.2. طيب 1.2 times what؟ 10 raised to the power. خد بالك move to the right. طب انت اتحركت how many digits يا مستر؟ لو عديت هتلاقي عندك 3 zeros وال 1 يبقى 4 zeros. يبقى يا مستر الباور عندي هيكون نيجاتيف، يبقى 10 raised to the power negative 4. So the correct answer will be 1.2 times 10 raised to the power negative 4. يبقى ال correct answer هتكون عندك دي. Number 6 if the sum of measures of two interior angles of a triangle is greater than. طبعا هو قال لك greater than المرة دي، لو equals يبقى هو right. طب لو greater than يا مستر the third angle يبقى على طول هو acute triangle. طب لو less than يا مستر يبقى على طول هتختار obtuse triangle. 7 بيقول لي root 15 plus what is equal to 9. عشان تجيب الميسنج نمبر ده هتعتبر اللي تحت الروت كله ميسنج نمبر. يعني ايه؟ يعني انت هتقول له كده root what equals 9. كلنا حافظين root 81 equals 9. يبقى الميسنج نمبر يا مستر اللي تحت علامة الروت هو 81. يبقى انت هتقول لنفسك 15 plus what equals 81. انت لو فرضت الميسنج نمبر ده بx يبقى عشان تجيب الفاليو بتاعت الاكس just move 15 to the other side to be subtracted. يعني الاكس هنا equals 81 مستر minus what minus 15 طبعا equals 66. So the correct answer it will be 66. يبقى الميسنج نمبر هنا المفروض هيكون 66. Number 8 بيقول لي the image of the point 3, negative 2 is a point 8, 3 by translation. هو بيسأل هنا على translation يا مستر. عشان تجيب الترانسليشن هتعمل العملية العكسية. انت علشان تجيب الايمج بتبدأ تضيف يا مستر الترانسليشن الموجودة عندك للبري ايمج. طب انت عندك الايمج وعندك البري ايمج، عشان تجيب الترانسليشن بتعمل subtract. يعني هتيجي على الاكس كوردينيت وهتقول له 8 minus 3. طب 8 minus 3 equals what equals 5. طيب بالنسبة للواي كوردينيت هيبقى 3 minus negative 2. خد بالك اوعى تغلط في الإشارة دي. 3 minus negative 2 يبقى دي معناها 3 plus 2 يعني equals 5. يعني الترانسليشن اللي عندك هيكون 5, 5. ممكن تسميها x plus 5 and y plus 5. سهلة جدا. يبقى يا مستر الكوريكت انسر عندك هتكون C. next موديل، الموديل اللي بعد كده بيقول لي fx plus 5 is less than 3. then x can be any number less than what. خد بالك بقى مهمة جدا، هتحاول انك تحلها وتشوف نفسك الاكس هتبقى less than what. لو عندي x plus 5 is less than 3، عشان نتخلص من ال 5 دي just subtract 5 of both sides. يبقى عندي ال x is less than 3 minus 5 equals negative 2. يبقى يا مستر الاكس هنا لازم تكون less than negative 2. هو بيقول لي x can be any number less than what less than negative 2، يعني هو جايبها لك صريحة. Next number 2 the sum of measures of the interior angles of any triangle. أي triangle في الدنيا السم بتوع الانجلز التلاتة هيكونوا 180 degrees. Number 3 بيقول لي the solution set of the equation x plus 17 equals 13 in n. خد بالك هنا السبستيتيوشن set هي ل n. يعني لو طلع الفاليو بتاع الاكس ده مش natural number يا مستر على طول هختار الفاي. مهمة جدا. طب انت عندك x plus 17 equals 13. To find the value of x just move 17 to other side to be subtracted. We get Mr. x equals 13 minus 17. We get Mr. x is equal to negative 4. النيجاتيف 4 دي is not an element of Mr. natural number. يبقى على طول السوليوشن set من غير ما تفكر equals 5، وانا لفت نظرك ليها قبل كده. نمبر 4 بيقول لي the opposite figure x equals what. طبعا هنا هو بيفترض خد بالك ان التراينجل ده right triangle، هو ناسي يحط العلامة عشان تجيب الاكس هنا hypotenuse.
just square 6 and 8. square 6 it will be 36 plus square 8 it will be 64. هنعمل adding وبعدين ناخد السكوير روت، يبقى هدي مستر equals root 100. طبعا equals 10. لو انت حافظها 6 8 and 10 مفيش مشكلة، يبقى الاكس هنا equals 10، يبقى الانسر عندك هتكون ايه؟ next exercise بيقول لي in right angled triangle the measure of any two acute angles when is it Mr. isosceles. خد بالك من الحتة دي مهمة جدا. triangle. طيب لو انت عندك isosceles triangle يبقى two bases دول زي بعض. طب يا مستر هو اصلا right، يبقى two bases اصلا زي بعض يا مستر. طيب هما الاتنين الانجل سم بتاعتهم ب 90 degrees. ليه؟ لان احنا قلنا ان هما two complementary angles وقد بعض، يبقى 90 divided by 2 يبقى equals 45 degrees. يبقى الانسر عندك هتكون 45 degrees. يبقى الانسر عندك هتكون B. number 8 يا مستر 5x minus 5 and 13 minus 4x. this is the solution of the inequality. يعني انت هتحاول تخلي عندك x من غير ما تفكر، هتعامل معاملة equation. هتجيب ال 4x to the left side with inverse sign، وهتجيب ال 5 برضو to the right with inverse sign. خد بالك هيبقى عندك هنا 5x plus 4x. مستر العلامة مش هتتغير زي ما هي is greater than 13 plus Mr. 5. 4x plus 5x equals 9x. يبقى 9x is greater than 18. To find the value of x اتعامل معاملة بالظبط يا مستر الإيكويجن. Divide both sides by 9 to get rid of the coefficient of x. So we get x is greater than 18 divided by 9 equals what? Equals 2. يبقى خد بالك هنا الفاليوز عندك كلها يا مستر هتبقى greater than 2، يبقى x is greater than 2، يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون D. بكده يبقى انتهينا من حصة النهاردة ماث ريفيجن، ماث الصف الأول الإعدادي. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع أصحابك وسبسكرايب في القناة.